السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام مشاهدي مشاهداتي العزيزات في جميع أنحاء العالم، وخصوصا متتبعين فاطمة زرابيلا. فاطمة زرابيلا دائما اللي كترحب دائما باللي انضموا لينا جديد في القناة ديال فاطمة زرابيلا، ودائما كنجيب لكم الجديد. اليوم بغيت ندير لكم mini vlog من القرية، اي من العروبية ديالنا، البلاد ديالنا فين تربيت وترعرعت فيها، جهة صفرو. واحد المنظر، واحد الشكل، الشجر والطبيعة رائعة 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 بزاف. وتما مشينا كان وقت الزيتون، وانتم عارفين وقت جني الزيتون، فقلت ما يمكنش ما نشاركش معكم هاد ال vlog الرائع. نوريكم كيفاش سقطنا الزيتون او جنينا الزيتون، ومن بعد ديناه للمطحنه وطحناه، وواحد الزيت رائعه، اش غنقول لكم، رائعة رائعه. والمنظر والباديه، الجو ديالها رائع، مختلف تماما عن المدينه. نتمنى ال vlog ينال الاعجاب ديالكم. نخليكم مع هذا الفيديو القصير، وما تنساوش اللي مازال ما تابوناش يتابونا، وما تنساوش من التعليقات وكذلك من اللايكات. وكنشكركم بزاف لكل المتتبعين ديالي ديال فاطمة زرابيلا اللي كيدعموني، كنشكركم بزاف ونخليكم مع الفيديو. وبغيت من هذا الفيديو نشكر الناس ديال الباديه، نساء، رجال، كنشكركم بزاف بزاف بزاف، لان التماره اللي كتضربوا نتوما في البادية ما تقارنش حتى 1% بالنسبة للمدينه. برافو عليكم. الجو قاسي بزاف، وانتم تبارك الله عليكم رجال ونساء، قايمين بالواجب باش توصلوا لنا ديك الزيت تاع المدينه. bravo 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 عليكم. قلت ما يمكنش ما نشكركمش، الرجال والنساء ما نساوهمش بجوج. كنشكركم بزاف. والوالد ديالي الله يخليه ليا ويحفظه ليا يا ربي، كان معاهم وكان قايم وكيشوف كيفاش كيتعامل، كيفاش زعما كيديروا، حيت حنا درنا بالعصري، بجني الزيتون العصري ماشي التقليدي، بجني الزيتون العصري داكشي رائع نقي، وكتحصلي على زيت رائعة رائعة رائعه. آلات عصرية كما كتشوفوا الزيتون هو كيتطحن قدامكم، هو كيتعصر، البواده اللي كيديروا فيهم الزيت كيكونوا معقمين، واول مرة كيديروا فيهم الزيت، وكيكونوا بسداده الامان، يعني تاكدوا الزيت 100% طبيعيه، ما فيهاش الملحة كما كنقولوا، مطحونه كما كتشاهدوا نتوما كتشوفوا بعينيكم. الزيتون هو كيتغسل في المراحل ديالو، كيفاش كيتحط في الماكينه، كيفاش كيتطحن، واحد المنظر زوين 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 باش كتخرج ديك الزيت الصافية خضراء كما كتشاهدوا، منظر رائع، واحد المذاق ما تخيلوش ما تخيلوش ما تخيلوش. دقت الزويته اللي جبنا من البلاد، واعرة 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 خطيره. كما كنقولوا حنا الزيت، بحال نسمه البرقوق، كتجي رائعه. شنقول، استمتعت بهاد الجولة اللي بدلنا شوية الجو، مشينا شوية للبلاد، شوية الجو ديال المدينة بزاف، فمشينا للبلاد وسط النهار، زوين في داك الجو مع الناس اللي كيجمعوا الزيتون، ومشيت مع الوالد للمطحنه وكلشي، واحد المنظر رائع. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، كنشكركم بزاف.